الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على النبي الأمي صلى الله عليه وسلم الذي قال: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. حضرة رئيس البرنامج وزملائي والحضور، اليوم ألقي الله على فضيلة العلم، فاعلموا أن العلم نور الحياة وسبيل الخير والرفعة والمجد للفرد والأمة. به يعرف الإنسان دينه وبماذا يأمره وعن أي شيء ينهاه، فيعيش في سلام واطمئنان مع ربه ومع نفسه ومع الناس من حوله. إخواني، والعلوم الأخرى كالرياضيات والأدب والعلوم وغيرها ضرورية في التعامل مع الحياة وأسرارها، وهي السبب في تقدم الطب والهندسة والمواصلات والصحافة وغير ذلك. أصدقائي، فالعلم بكل فروعه وأصنافه واجب على الأمة، وكل فرد يتخصص بما يناسبه ويحبه حتى يكون من الجميع مجتمع متعلم ناهض. ولقد حرض الإسلام على العلم في مواضع كثيرة من كتاب الله وسنة الرسول صلى الله عليه وسلم، فقال تعالى: وقل رب زدني علما. وقال سبحانه: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنه، وان الملائكه لتضع اجنحتها لطالب العلم برغم ما صنع. وقال الشاعر: العلم يرفع بيتا لا عماد له، العلم يرفع بيتا لا عماد له، والجهل يهدم بيت العز والشرف. عباد الرحمن، وقد أدرك المسلمون الأوائل قيمة العلم فأقبلوا على دراسته، وكانت المساجد تزدحم بحلق العلم وتقوم بدور المدرسة والجامعة، حتى نبغ من أبناء الأمة الإسلامية والشعب الديني علماء كبار في ميادين المعرفة كلها، وكانوا أساتذة الدنيا في جميع حقول العلم والمعرفة لمدة 10 قرون كاملة. وعنهم أخذ الغرب علما وبنى حضارته ونشر فنونه، فما أجدرنا أن نحيي اليوم ما بدأه أجدادنا من قبل في العلم والحضارة وصناعة الحياة. إخواني، اليوم نحن في حاجة ملحة إلى الجد في تحصيل العلم، فإن الجد يدني كل أمر شامع. أكتفي بهذه الكلمات. السلام عليكم.